من بعد ما حطيت هاد ال création اللي مغربية اللي بالاحمر والخضر، بزاف اللي قالوا لي راه شفنا هند لابسها في festival قناوه، ولكن اجي نعاود لكم قصة كيفاش قاديتها لها. ان شاء الله انا بغيت نطلع la scène ديال ال festival ياك، وبغيت نقاد شي حاجة بالخيمه. عرفتي ديك الخيمه، يعني وحده غادي نخرج بها ال défilé، وحده غادي ندخل نلعب بها في la scène. وهنا ال concept اللي بغات تخدم هند هو انه بغات جوج ديال les créations، وحده غتطلع بها déjà في la scène وحده اخرى غتكون في ال défilé. ال création الاولى هي هادي اللي فيها الاحمر والخضر، غير الفرق ان السروال ديالها غادي يكون بالكحل وغادي يكونوا فيها دوك les bandes بحال ديال الجاكيت، وكاينه حتى هاد الجاكيت الاخرى اللي فيها هاد الزواقه هادي وفيها design مختلف شوية على الاولانيه. عاد ال création الاخرى غادي يكون كيمونو بالموزون وفيه جوج ديال الالوان، وهذا ما غنسبوليش لكم وانما غنخليها هي توري لكم في شي événement اخر. اما بالنسبة للجاكيت بجوج، فالخدمه ديالهم كانت اي بلاصة فيها الخضر خص يدار لها الطبسيون بالخضر، وفي نفس الوقت تخيط بالخضر، ونفس الحاجة بالنسبة للجانب الاحمر، وهذا الشيء كامل غير باش تجي الخيطه مفينيه وتبان يا سهلة. اما بالنسبة للسروال، فكيف ما اختارينا les bandes غادي يكونوا في الجناب وغادي يكونوا في القدام ديال السروال، هذا الشيء كامل غير باش في la scène يكونوا باينين اكثر. ودابا اجي نشوفوا هند كيفاش جا هذا الشيء.